بصوا يا جدعان، فكرة الفيديو النهاردة اللي أنا هعمل تحدي، هعلق أكياس مية مثلا وهحدفها بطوب أو دبابيس. إيه ده؟ نور قطع ولا إيه؟ ثواني يا جدعان أشوف إيه اللي طفى النور وأرجع لكم. ده يا جدعان باين الزرار، مش عارف. الزرار أهو. مش عارف، هو بيتقفل لوحده ساعات. ماشي، فخلينا في الفيديو. فهنعمل، ممكن أعلق الأكياس وأحط. إيه ده؟ ده في حاجة كده بقى. كده في حاجة. ثواني يا جدعان أشوف في إيه برا، ولا في حاجة برا شكلها. ثواني. مش عارف يا جدعان ايه ده الزرار، بس في حاجة بتتفيل. الزرار في حاجة بتتفيل. كان حد عامل فيها مقلب ولا حاجة مرة. مفيش حد. مفيش حاجة. امال في ايه؟ ايه ده؟ في صوت يا جدعان. ده ايه ده بقى اللي في الشقة؟ ايه ده؟ انا خايف اروح. في صوت والله، سامعينه؟ انا مش عارف. طب اروح ولا ما اروحش ولا ايه؟ في حاجة ولا مفيش حاجة؟ ايه ده؟ ايه ده؟ في حاجة سودا اهي. شايفينها بتتحرك. لا انا هرجع. في حاجة ايه؟ والله في حاجة. مين؟ يا بص بص اهي اهي. اهي بص اهي. ايه ده؟ مين؟ ايه ده؟ يا نهار اسود، ايه ده؟ مين؟ مين؟ ايه ده؟ ياما. مين؟ مين؟ وبعدين بقى، انا لوحدي في الشقة اساسا. ايه ده؟ في حد عند الحمام. ايه ده؟ وبعدين بقى، يا جدعان مين يا جدعان اللي بيعمل مقلب؟ مش هينفع كده والله. بص اهو اهو. اهو. طب انت مين طيب؟ لا انا هقعد هنا. انا مش هخرج. مين طيب؟ في صوت باين. طب انت مين؟ ايه ده؟ يا نهار اسود. طب انا هقفل الكاميرا ولا اعمل ايه بقى؟ انا اشوف مين دوت. انا خايف اروح. ايه ده؟ يا نهار اسود، ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده طيب؟ ايه ده؟ مش عارف ايه ده طيب. ورا النيش اهو، واقف ورا النيش اهو. اهو بيقف هنا. انا مش عارف بعمل انا ايه بقى، انا خايف انا. معيش رصيد حتى ارن على حد. انا مش هنزل غير لما اعرف مين ده حد بيعمل فيها مقلب ولا ايه؟ مين؟ انا خايف. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مش عارف برضو مين ده، مش عارف. انا خايف اروح. ايه ده؟ طب مين ده طيب؟ مين ده؟ في حاجات بس. حد بيتحرك. في صوت دب وفي في حاجات.
انا مش عارف بقى اللي انا فيه ده. مين ده طيب؟ ايه ده؟ لا انا مش هقعد في الشقة، مش هقعد فيها، لا مش هقعد عشان لما حد يجي احسن من قاعد هنا انا بقى. طب اخش تاني طيب ولا اعمل ايه؟ نجرب اخش. اللي طفى النور، النور كان شغال، النور كان شغال. مش حاجة. انا هروح عند الحمام، انا هروح عند الحمام ده. مفيش حاجة. حلاوة يا حلاوة. طب ايه ده طيب؟ ايه ده؟ طب انا مش عارف ايه اللي احنا فيه ده يا جدعان. مفيش حاجة في الشقة اهي، مفيش حاجة. انا مش عارف والله. هجرب اروح عند الحمام تاني كده. مفيش حاجة يا جدعان، مفيش حاجة. معرفش ايه اللي انا فيه ده بقى، مش عارف. استنونا يا جدعان في الجزء التاني عشان ما اشوف هعمل ايه في اللي انا فيه ده. مش عارف انا عامل ايه، مش عارف، مش عارف إيه اللي كان في الشقة ده يا جدعان، مش عارف. طب ده ايه ده حد بيعمل فيها مقلب ولا ايه اللي بيحصل؟ مش عارف. استنوا الجزء التاني واشوف هعمل ايه. سلام. بص تاني يا جدعان. مفيش حاجة، مفيش حاجة. طب انا هقفل الكاميرا دلوقتي يا جدعان، لو حصل اي حاجة تانية هبقى اصورها لكم. يلا.